سلام سلام، معاكم هبه. اليوم جبت لكم recette تاع بيتزا بشاورما، تجيب بزاف بزاف بنينه، ساهله، طرية، اقتصادية بالبزاف وبزاف بزاف بنينه. نسحقوا لها. بديت بال garniture، جبت نص blanc de poulet قطعته des morceaux هكا رقاق، درت له les épices ولا la marinade تاعه، درت فلفل كحل، les épices تاع شاورما، شوية سكنجبير، فلفله حمراء، درت له الملح، مغرف صغيرة تاع la tomate concentrée، ودرت له الزيت، واحد زوج مغارف هكا كبار نتاع الزيت، ونخلط كلشي مع بعض وندخله للفريجيدير ونخليه يتمارينا. وتنجمو طيبوه directement، بصح هو كل ما قعد في الفريجيدير يتمارينا كل ما جا بنين اكثر واكثر. نروحو نبريبارو la pâte. عندي فيها 3 كيسان تاع فرينه، ربع كاس تاع زيت، كاس حليب، حبه بيض، مغرف كبيرة نتاع سكر، ومغرف كبيرة خمارة تاع الخبز. درتهم في الكاس تاع الحليب، وهنايا الحليب لازم يكون حامي باش الخماره تاعنا تتفاعل. درت 3 كيسان تاع فرينه اللي تكون مغربله bien sûr في récipient، زدت عليها الملح، واحد المغرف صغيرة هكا ماشي معمره مليح تاع ملح. خلطت الفرينة تاعي مع الملح، ومن بعد فرغت ربع كاس تاع الزيت، الحبة تاع البيض، وهذاك الكاس تاع الحليب اللي كنت درت فيه السكر والخماره بعد ما خمرولي، ونبدا نخلط بيدي كل شيء مع بعض. واللي عندها ال pétrin تنجم تاني تلمهم بال pétrin. لم كل شيء بيدي حتى نتحصل على عجينه طرية mais ما تلصقش في اليد. وهذه la pâte ما غادي نزيدو لها لا فرينه لا ما، كيما راهي بهاد les ingrédients نقعدوا نلمو فيها حتى نتحصلوا على la pâte اللي رانا باغيين نخدموا بها. قلت لكم لازم la pâte تكون طرية mais ما تلصقش في اليد. وهذه la pâte ما غادي لا نعجنوها لا والو، نلموها خلوها تخمر ونخدموا بها directement. لميت la pâte تاعي، شوفوا هذه هي la pâte اللي نسحقها. شوفوا la texture تاعها راهي طرية بزاف بصح ما تلصقش في اليد. حطيتها في récipient، غطيتها ب film alimentaire، ونزيد نغطيها ب serviette ونخليها تخمر حتى اللي يتضاعف الحجم تاعها. خليت la pâte تاعي تخمر، وهنايا الشاورما تاعي راهي تمارينات bien. جبت مقلة ما تلصقش وحطيت فيها هادوك les morceaux تاع شاورما، genre راني نشوي فيهم. ما نديروش الزيت في المقله parce que déjà درنا زوج مغارف كبار نتاع الزيت في الشاورما كي كنا نبريبارو فيها. Alors نحطو les morceaux directement ونبدو نطيبو فيهم حتى نشوفوهم تحمروا لنا مليح من les deux côtés هكا، باش يجينا ال poulet تاعنا بنين ويجي فيه le goût تاع شاورما شغل انا شارينها من برا. Voilà، شوفوا la couleur كي تولي. نخلي الشاورما تاعي à part بعد ما نطيبها. دروك رحت la pâte، شوفوا راهي خمرت لي، ضاعف الحجم تاعها. نروح نديغازيها وندير شوية تاع فرينه في يدي ونقلع la pâte من ال récipient، parce que لو كان ما نديرش الفرينة غادي تلصق لي la pâte في يدي parce que راهي طرية بالبزاف. نقلعت la pâte من ال récipient، شوفوا كي تسايسوها غادي تخدموا بها بكل سهولة. وهنايا هذيك الشاورما اللي كنت طيبتها في المقله وخرتها à part، ومن بعد طرفتها هكا des morceaux صغار. هذاك des champignons طيبتهم مع الثوم وفلفل الكحل. درت la sauce tomate تاع البيتزا، وعندي هنا les trois fromages، عندي نابولي، موتزاريلا وال fromage blanc. قسمت la pâte تاعي على 3 morceaux، حطيت ال morceau اللي غادي نخدم به وزوج الاخرين خليتهم في ال récipient غطيتهم باش ما يبسوليش. درت فرينه في ال plan de travail وحطيت la boule الاولى اللي غادي نخدم بها، زدت عليها شوية تاع فرينه من الفوق وبديت نحل فيها بيدي باش نعطيها la forme، ومن بعد نكمل نحلها بالحلال normal كيما مداري. وهنايا la pâte ديروها رقيقه ما تخلوهاش غليظة parce que déjà كي طيبوها غادي ينزاد ال volume تاعها، وكل واحد كيما يبغي، اللي يبغيها غليظة يخليها شوية غليظة. Voilà، حل البيتزا تاعي نعطيها la forme، ومن بعد درتها في ال plat اللي غادي نطيبها فيه. هذا plat spécial تاع بيتزا يطيبها très très bien. وحطيت la sauce tomate طيبتها، درت فيها توم، tomate concentrée، طوماطيس مرابيه، فلفل كحل، ملح، درت لها شوية تاع ما. كي طابت ميكسيتها خليتها تبرد وحطيتها فوق البيتزا تاعي. دروك درت هذوك les morceaux تاع شاورما اللي كنت طرفتهم هكا، وزدت عليهم تاني هذوك les champignons. اللي قلت لكم درت لهم الثوم والفلفل الكحل، شوية تاع دهان. كي شفتهم دبالو بداو يطيبوا حطيتهم باش نديرهم في البيتزا. درت ثاني des morceaux تاع fromage blanc، اللي ما يبغيش fromage blanc évitez. ودرت la couche الاولى تاع les fromages râpés، درت نابولي. نابولي يجي بزاف بنين في البيتزا. و la deuxième couche درتها بالموزاريلا باش تبان هكا من الفوق دايبه وتجي la forme تاعها تجي تشهي. وندخل البيتزا تاعي طيب في four يكون لازم يكون مشعول من قبل في ال maximum. اللي عندها ال four تاعها يشعل من les deux côtés، تشعله من الفوق ومن التحت، تخليه يحمى مليح ودخل البيتزا في الوسط طيب لها سوا سوا. واللي عندها ال four تاعها يشعل غير من جهة، تشعل ال four من التحت تخليه تاني يحمى، ومن بعد تدخل البيتزا تاعها وتعسها باش كي تشوفها طابت من التحت تشعل لها من الفوق. هذه هي البيتزا تاع اليوم، نتمنى تسيوها، واللي تسيها ما تنساش تقولي رايها فيها في les commentaires. دروك ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، بقاو على خير.